صباح الخير. اليوم صباح الحال بارد، راني نركب عليكم من الطاقة. شوفوا داك المنظر، علامة علامة. ورحت عند جدتي الكوزينة لقيتهم يديروا في الطعام. جمعة مباركة، ما تنساوش ديروا لي اشتراك و j'aime و commentaire كيما نتوما شباب. هنايا نص كان فار وينشف كما راكم تشوفوا. وهنايا رحت نرقب على المرقة. حنا في وهران نديرو مرقة حمراء بالدجاج، وهنايا كنتو تشوفوا في الطعام بالدجاج والحمص والخضرة. جاي شهي شهي شهيتكم في الجنة. هنايا رانا متلايمين على رحمة ربي ناكلو في الطعام. جدتي دخلت عيطت لي وجدنا طبسي تاع خضرة اللونة، لونة الحنونة. وهنايا خصنا مواعين، رانا رايحين نقيلو. تصبحوا بخير، à toute.